كنا في الاول مرتبكين بالدخول ديالنا، ولكن الحمد لله من بعد رجعنا في المباراة وحسنا من الاداء ديالنا، والحمد لله بعد على هذا الفوز. كنشكر الجماهير المغربي بزاف على المساندة ديالهم اللي كانت هي الطاقة الايجابية ديالنا، وان شاء الله غنحسنوا من الاغلاط ديالنا ونوجدوا ان شاء الله الماتش الجاي ضد الكاميرون ان شاء الله. كيفاش شتي الدعوة ديال المنتخب الوطني؟ الحمد لله دغيا نسجلت مع اللاعبات، حيت déjà كيلعبوا معايا في la même équipe، وكانت الدعوة ديالي للمنتخب الاول جد سعيدة، اللي كانت ان واحد الدعوة للمنتخب الاول اي واحد غيفرح فيها، والحمد لله كنتمنى انني نكون رضيت الجماهير المغربية، وان شاء الله غنزيد نطور من المستوى ديالي ونرضي الجماهير المغربية ان شاء الله. كلمة للجمهور البيضاوي الماتش المقبل امام الكاميرون. ان شاء الله كنتمناو يجيو يساندونا ان شاء الله، كنرسل لهم جزيل الشكر لانهم كيجيو كيساندونا، وهما المساندين ديالنا، هما الطاقة ديالنا، l'énergie. الحمد لله وديما المغرب. تبارك الله عليك، خرجتي هاد. واخا كتحشمي. شكرا.